السلام عليكم، مرحبا بزوينين، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ان شاء الله غادي نشارك معكم سندويتشات بالكفته. بما انه دابا بدا الحال كيسخن وقرب الصيف وحتى العطلة قربت، فكنتمنى انكم تجربوا هاد السندويشات. البنات درت تماك الزيت ودرت جوج بصلات ودرت الكفتة. راه شفتوني انايا كيفاش كندير الكفتة باش نخشيها في الثلاجة. هنايا الشلاضه العادية بالخس وماطيشي cerise و cornichon، سميتو. بغيتو تزيدوا البصله زيدوها، بغيتو تزيدوا الخيار زيدوه، المهم نتوما لكم حرية الاختيار. صافي، المهم انا اكتفيت غير بحال هكا. صافي جبت غير ال frites من les frites ديال الاسواق هكا من مرجان، ماشي مرجان، هذا خديته من السوبيركو، خديته من السوبيركو صراحة، حيت عندي بطاطا، ولكن هذيك بطاطا يعني كتحمر دغيا وما كتجيش هكا مقرمشه. وصراحة هذه ننصحكم بها البنات، الشراء واخا كتجي هذه مقرمشه وكلشي، ولكن منين كتبرد سبحان الله العظيم كتولي بحال الكاواتشو، كيوليو فيها واحد المذاق في شكال. صافي البنات، من بعد ما دابت ليا الكفتة، راه درت الفريت كيتقلى. صافي من بعد ما هكايا الكفتة بدات هكايا كتفتت وخليتها هكا هي والبصله. ما غاديش انا ما كنديرش دائما، ما كنديرش العطريه في الاول حتى هك سميتو باش ما تحرقش ليا العطريه، حتى كنحس بديك البصله بدات كتدبل هكا. صافي، وخصوصا ديك البصله البيضاء راه دغيا يعني دغيا كتدبل. صافي البنات، صافي طفيت عليها، الشلاضه راه واجدة، الفريت قليتو، راه باقي قليه اخرى كتقلى، هذه غير القليه الاولانية. صافي البنات، الخبز اللي عندكم ديروه. انا عندي الخبز ديال الدار complet، ولكن صراحة منين كتعمري الخبز ديال الدار، حيت انا عاجنه القمح، داك القمح complet، عرفتي كتحسي بداك الساندويتش ثقيل على المعدة. mais منين انا مشيت نجيب معايا البنت من المدرسة، جبت معايا les frites وجبت معايا ال viennoise من سميتو من ال pâtisserie. صافي البنات، ديروا اي صوص عندكم، بغيتو ديروا المايونيز، الموطارد، اي حاجة. انا عندي sauce algérienne، بغيتو ديروا الحار، الهريسه، المهم نتوما اللي عجبكم في les sauces. انا اللي عندي راه درتو، حتى الحار كان عندي، ولكن صافي انا دابا عمرت غير ب sauce algérienne حيت حتى هي حارة. درت الكفتة هي الاولى. بغيتو نتوما تسبقوا شلاضه، سبقوا شلاضه. شوفوا انا كنوري لكم كيفاش كطيبوا و la base وسميتو التقديم، ديروا نتوما كيف بغيتو. صافي البنات، المهم كنعطيكم انايا هكايا الطريقة ديال الطياب. صافي درت الكفتة هي الاولى، mais درت شلاضه، دابا عاد كندير les frites. صافي البنات، هادشي ساهل وماهل، وديك الحموضة ديال ال cornichon مع ديك الحروره ديال la sauce، عرفتي راه الساندويتش البنات كيجي واعر. عرفتي راه هذا غير النص ديالو كتاكليه كيشبعك. ايوا المهم راه هنايا ديك ال sauce algérienne بحال فيها البصله، والله ما عرفتي داكشي، ديك التقبات سدات الله لا تحلات. المهم ما علينا، هذا هو الساندويتش البنات. صافي. سلام الحباب الزوينين، كي دايرين البنوتات؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ ايوا انتم اليوم غادي نهبطوا للبحر. شوفي اللهم يستر اختي، منين كيكونوا ساكنين معاك دوك الناس اللي معكازين، الناس اللي معكازين الله يستر معاهم اختي. ملي كتكوني انت active وكتسكني مع ناس معكازين، هما en face معايا face to face كيشوفوا فيا من الصباح حتى ربي، وانا كنقول لهم يلاه نهبطوا لعين الدياب، يلاه نتمشاو. انا واحد الراجل عندي بحال داك عبد الراقوف، الا كانت الشتا ما يخرج، كانت الشمس ما يخرج. الله نضرب لك اكثر، ندير لك بحال بكري غنتعاطى وياك في اليوتيوب. يلا دابا دير انت فيديو ورجع لي ورد عليا. في الشمس ما يخرج وفي الشتاء ما يخرج حتى الليل، حتى الليل بحال شي خوف، بحال شي خفاش تيخرجنا حنا من الليل حتى المغرب، وما كيخرج المغرب حتى كنقول لك بلاتي نسلا المغرب تشوف الفقيه اللي عندي انا شيخ الازهر، عاد كيخرجنا في الليل. دابا بحال هذه الساعة نعست انا صافي، هادي جاها الاستاذ صافي، بقيت منين شفت هذا رجع داخل نعس، وهادي جاها الاستاذ هو صافي. طيبت الغدا تغدينا ومشيت نعست. عاد فيقوني دابا 7:15 باغا نتفرج في الماتش، قال لك يلاه نمشيو لعين الدياب، تبرد الحال وبغات تغرب الشمس وكلشي. المهم هذا هما هذا انا دايرة فيديو كنتسنى يدير هو. حق الرد. يلا المهم تلاقاو نصور لكم شي لقطات بعيد ديال جحمامه. شكون هي اللبسه ديال؟ لا راه غادي نلبس ال serviette ديالي. راه سدي، راه الا خرجتي راه الا تسد عليك الباب ما كاينش لا السوار تحت. هزيتي السوار. ها المجحاميم كل واحد فينا. البنات وراه واحد مات، المهم واحد مات، بقاو غير شي وحدين. المهم واحد مات من دوك اللي كنت لقيت في البواطه. يلا الله يعاونكم. البنات حنايا الا بغينا نمشيو لعين الدياب كنختصروا من هنايا من جهة الفيلا دغيا كنتقبوا جهة ال clinique ديال ياسمين فط كنمشيو لعين الدياب دغيا. هاد البلاصة ديك l'appartement الصفراء كاينه واحد الدخيله ندخلو منها غنلقاو ال chantier الكبير اللي كيدي لعين الدياب. صافي مع الهبطه احنا في عين الدياب. المهم هذا هو مصحة المحيط. هذا كان clinique سميتو clinique ياسمين وريبوه ورجعوه مصحة المحيط. وكاين littoral لتحت l'Ermitage. كندوزو من هاد الزنيقه راه اصلا ديال الطرام، السكة ديال الطرام. صافي دابا هذا هو الشارع اللي كان عوض ما ندوز من ديك الجهة هكا ديك فين هي والنهاية كنختصر من جهة الفيلا دغيا كنخرج في الشارع. دابا الشارع هنا ونهبطوا لعند دياب. مالي هادو شي مجموعة هادو. شوفوا الدنيا كلها خارجه، كازا كلها خارجه لعين دياب. وانا عاطيها للناس. ندير بلاتي نبدل لكم الصورة باش تشوفوا الغروب كيفاش داير. ها انتم شوفوا الغروب اختي، سقيو عويناتكم، سمعوا الموج ديال البحر اللي تنهبط لتحت حدا البحر، حيت ما كنبغيش انا نصور الناس. شوف داكشي واعر. خصكم تخلصوني انا على هذا المنظر الرائع اللي كنشد لكم. عرفتي راه انا ما كنبغيش نشد الناس حيت عرفتوا البحر كل خطره كتخرج لك شي مصيبة كحلة، شي عريان، شي معنق، شي وداكشي. الصوت ديال المواج عرفتي شي حاجة رعب. طاعت الله. شوفوا هذا المنظر. خرجي من الكادر. كنشبعكم غير منظر الغروب، كنشبعكم غير منظر الغروب. صافي البنات. نخليكم هنا نهاية الفيديو. يلا طلعت قتلتني سخفت، كنت قلت زعما غادي نهبط على رجلي ونجي في الطرام ولا في الطاكسي، زعما مشينا على رجلينا وجينا على رجلينا. ايوا هادشي اللي كاين. تلاقاو فيديو جديد وخصكم تخلصوني، طلعوا لي هذا الفيديو في المشاهدة. رانا وريت لكم الغروب، وريت لكم البحر، وريت لكم الجو كي داير. يلا بسلامه.